سلام سلام صحاباتي، شوفوا راني هنايا في المحل، درت لكم جولة في المحل نوري لكم واش كاين جديد شوية، تشوفوا معايا اللي ما شريت نزع. كيما راكم تشوفوا تاع les épices راهم انواع واشكال، الله يبارك. عاملك تاني تاع الزيت. نروح للمعان تاع الحديد، شوفوا واش كاين، راهو كل خير بالبياسة. وثاني تقدروا تشرو série، حتى الطنيجرة ثاني عجبوني. وهاد la série كيما اللي شريتها انايا، بعد تشوفوها معايا بالتفصيل. وراه كاين كلش، les cocottes ثاني شابين، القدرة والكسكاس مليح ثاني جابوهم. المهم الواحد يشري فال تاع رمضان شوية شوية، ماشي لازم كل شيء دار ولا قد ما الواحد يشري ما حبش تتعمر. وانا شريت هذا ال pack تاع رمضان، عجبني فيها كلش، من اللي تحطي فيها المغارف تاع لاتاي، اللي تاع les surtasse، الحامل تاع المصحف ثاني فيها شباب مليح، هاوليك بالتفصيل. فيها فانوس ثاني، هذا شغل طبق ثاني تحطي فيها منها، تحبي تحطي فيه تشربي فيه قهوة، ولا تحطي فيه الكسرة خمير ولا فطير، هذاك تاع التمر، هذاك تاع لاتاي، هذيك ثاني تحطي فيها هايليك هنا تحطي فيها كاس تاع اللبن، هذيك la planche ثاني تحطي فيها surtasse بزلابية بكلش، هذيك تاع المغارف وفراشط تحطيها فوق الطابلة كي تجوك ضيافة هكا présentable. وقبل ما يخلص الفيديو نقول لكم مع السلامة.